صخرة رواد الفضاء إنه ما يحلم به نصف الأطفال عندما يكبرون. أولئك الذين حققوا الحلم بنجاح يمكنهم إخبارك بحقيقة كل الأمور، فهناك قدر كبير من المهانة والخطر رغم العظمة التي تأتي مع استكشاف الفضاء. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أسوأ 10 أشياء تتعلق بكونك رائد فضاء. 10. التدريب هو كابوس. نعم، يحلم ملايين الأطفال بأن يكونوا رواد فضاء، والسيء في الأمر هو أنه يتم اختيار أقل من 1% فقط من المتقدمين، ويكون التدريب التحضيري مكثفا للغاية. يتمثل أحد روتين التدريب في قضاء أيام كاملة مغمورا في بركة عملاقة وممارسة الإجراءات الميكانيكية اللازمة للحفاظ على المحطة في حالة عطل في العمل. ويوجد اختبار آخر وهو السباحة في دورات أثناء ارتداء بدلة طيران ناسا القياسية التي يزيد وزنها عن 200 رطل. ولا يزال إجراء اختبار تدريب آخر هو القيام برحلة على مذنب فوميتا الشهير، وهو طائرة تحلق في أقواس مكافئة لمحاكاة انعدام الوزن. 9. سوف تصاب بالجنون قليلا. عندما بدأت جائحة عام 2020 لأول مرة، عندما اضطر العديد من الناس للتعامل مع العزلة النسبية الممتدة لأول مرة، سئل عدد من رواد الفضاء عن كيفية تعاملهم مع عزلتهم كثيرا، فقالوا مع القدر الهائل من العمل الشاق كل يوم فإنهم يعانون من قلة النوم الجيد والعزلة والوحدة والاكتئاب والقلق والتوتر والتعب وتقلب المزاج ونقص التركيز وحتى اضطراب ما بعد الصدمة. فمن الصعب أن تعمل يوما كاملا تحت ضغط، حيث قد يعني أي فشل الموت، ثم الذهاب إلى الفراش بدون أحبائك، وكرر نفس الشيء مرارا وتكرارا، ربما مئات المرات على التوالي. 8. ستصاب بداء الحركة والتقيؤ. من الصعب جدا الاحتفاظ بغذائك في الفضاء. يؤدي نقص الجاذبية المنخفضة إلى منع عمل الجهاز الدهليزي في أذنك الداخلية، مما يعني تدمير إحساسك بالتوازن. عندما لا تستطيع الأذن الداخلية أن تعمل بطريقة تتطابق مع ما تدركه العين، ينتهي بك الأمر بدوار الحركة، والذي كما نعلم يؤدي إلى التقيؤ. وعلى الرغم من أن رواد الفضاء يتأقلمون عموما مع دوار الحركة المعروف باسم متلازمة التكيف مع الفضاء في غضون أيام قليلة، فإن المشاكل الأخرى التي طال أمدها تجعل التقيؤ يشكل تهديدا دائما لسبب واحد. تشتهر كل من المكوكات والمحطات بالرائحة الكريهة، فالمرحاض موجود هناك في منتصف كل شيء، ولديك ما يصل إلى 7 أشخاص، وهي سفينة صغيرة جدا. إنه مثل 7 أشخاص في عربة نقل لمدة أسبوعين، حيث لا يمكنك الخروج منها أبدا. 7. قد تصاب بالصمم. الفضاء هو فراغ بدون هواء ليهتز، لا يوجد به صوت، فهو صامت تماما. وبقدر ما يكون هذا صحيحا، فإنه لا ينطبق هذا على داخل المكوكات والمحطات الفضائية. في الواقع هم بصوت عالي لا يطاق، بما يكفي ليصمم رواد الفضاء جزئيا. المحطات الفضائية مثل محطة الفضاء الدولية هي نظام بيئي للأجزاء الميكانيكية والرقمية، والتي تدور وتهتز وتصدر طنينا باستمرار. حتى أماكن المعيشة في محطة الفضاء الدولية بعيدا عن الأجهزة العلمية في قلب المحطة يمكن أن تصل إلى 75 ديسيبل. ومن المعروف أن الضوضاء الطويلة التي تزيد عن 70 ديسيبل يمكن أن تلحق الضرر بالسمع. وهناك بعض رواد الفضاء بالفعل عانوا من فقدان السمع بعد إقامتهما في محطة الفضاء الدولية عام 2006. 6. جلدك يتساقط.
عندما سئل عن أخطر شيء في العيش في الفضاء، أجاب أحد رواد فضاء وكالة الفضاء الأوروبية: هو مشاهدة باطن قدميك يتحلل، نظرا لأن رواد الفضاء يستخدمون قيعان أقدامهم نادرا جدا على وجه الحصر تقريبا عند ممارسة الرياضة، فإن النعال يلين أكثر فأكثر حتى يصبحوا مثل الأطفال حديثي الولادة. ولكن لتنعيم القدمين يجب أن تتخلص تدريجيا من الجلد القاسي المتراكم على مدى الحياة من المشي. يتم تقشير الجلد شيئا فشيئا، وكذلك يتعين على رواد الفضاء الحرص على خلع جواربهم حتى لا يطلقوا العنان لوابل من قشور الجلد الميتة التي تقذف في المقصورة. 5. حتى النوم سيء. بعد يوم شاق من العمليات الحسابية والهندسة والعلوم، قد تعتقد أن رواد الفضاء يمكنهم على الأقل الاعتماد على ليلة مريحة من النوم، فمن المؤسف جدا أن تتآمر عشرات الظواهر لمنع حدوث ذلك أبدا. فهناك الضوضاء المستمرة، ومن ناحية أخرى فهناك الأضواء الساطعة التي يراها رواد الفضاء حتى عندما تكون عيونهم مغمضة، ويعتقد أنها ناتجة عن مرور الأشعة الكونية عبر جفونهم. وهناك شروق وغروب الشمس المتقطع والمتكرر الذي يقع فوق محطة الفضاء الدولية، وأحيانا ما يصل إلى 16 يوما في اليوم. وهناك نقص في الجاذبية مما يجبر رواد الفضاء على ربط أنفسهم بجدار لتجنب الاصطدام حول مقصورتهم. 4. جسمك يحتاج إلى الجاذبية. يأتي نقص الجاذبية المنخفضة في الفضاء مع عدد كبير من التحديات: دوار الحركة، وفقدان الجلد، ومشاكل النوم. وهناك أيضا الكثير. أولا، الجاذبية هي التي تحافظ على محتويات معدتك منخفضة وتسمح للغازات بالتسرب، وبالتالي بدونها يكون التجشؤ مستحيلا وتصبح معدتك كرة كبيرة من الحمض. ومن ناحية أخرى تساعد الجاذبية في تحديد ارتفاعك عن الأرض عن طريق ضغط فقراتك، وبدونها يصبح رواد الفضاء حرفيا أطول في الفضاء. يمتد عمودهم الفقري من عدم الضغط في أقل من بضع ساعات، وبمجرد عودته إلى الأرض يعاد ضغط العمود الفقري بنفس السرعة، وتعتبر كلتا التجربتين مؤلمتين للغاية للظهر. 3. الإشعاع المستمر. هنا على الأرض يتعاون غلافنا الجوي ودرعنا المغناطيسي لحمايتنا من الغالبية العظمى من الإشعاع الكوني الذي يأتي في طريقنا. أما في الفضاء يقضي رواد الفضاء كل وقتهم وراء هذين الحاجزين، وبالتالي يتعرضون باستمرار للإشعاع الكوني. فيواجه رواد الفضاء ما يصل إلى 2000 ملي سيفرت بسبب القصف المستمر بالبروتونات والأيونات عالية الطاقة، وهذه المستويات مماثلة لتلك التي عانى منها الناجون من القنبلة الذرية في هيروشيما وناغازاكي. واقترحت الدراسات روابط قوية بين هذا الإشعاع وأنواع متعددة من سرطان الدم والأورام الليمفاوية. وتعمل ناسا من جانبها باستمرار على إعادة تقييم طرق الحد من التعرض للإشعاع، بما في ذلك تقصير مدة بقاء رواد الفضاء الأكثر عرضة للخطر في محطة الفضاء الدولية. 2. عظام رواد الفضاء. الجسم يحتاج حقا إلى الجاذبية، فلا يقتصر الأمر على التغييرات التجميلية والسطحية التي يمكن أن يحدثها فقدان الجاذبية فقط، ولكن هناك المشكلات الخطيرة التي تؤثر على العضلات والدم والعظام. فبدون الجاذبية يكون تدفق الدم في رواد الفضاء بعيدا عن السيطرة، بل إنه يتدفق أحيانا إلى الوراء، وفي حين أن هذا يؤدي في معظم الأحيان إلى ظهور وجوه حمراء منتفخة وأرجل أضعف، إلا أنه أدى مرتين على الأقل إلى جلطات دموية في الأوردة الوداجية، والتي كان من الممكن أن تكون قاتلة بسهولة. بالإضافة إلى ذلك تعاني العضلات من قلة الدورة الدموية وقلة الاستخدام، فيضطر رواد الفضاء إلى ممارسة التمارين الرياضية باستمرار للحفاظ على عضلاتهم من الضمور. وحتى في هذه الحالة يتعين عليهم الخضوع لبعض
برامج تجديد لمدة شهر إلى شهرين عند العودة. وينطبق هذا أيضا على العظام التي تعتمد على الجاذبية مثل العضلات، لأن رواد الفضاء أكثر عرضة للإصابة بهشاشة العظام أثناء تواجدهم في الفضاء. 1. الذهاب إلى الحمام هو أسوأ جزء. التبول والتبرز هما أسوأ جزئين من العيش في الفضاء، فالسفينة الفضائية تكون مزودة بخزانين، واحد للفضلات الصلبة وآخر للفضلات السائلة، وعند استخدام هذين الخزانين يثبت رائد الفضاء قدميه بأرضية السفينة ويثبت على أعضاء التناسلية محقا للإخراج به، وعند التشطيف يستخدم رواد الفضاء الهواء بدلا من استخدام الماء، ويعتبر ذلك الأمر صعبا بعض الشيء مع وجود الجاذبية المنخفضة.